تخيل معايا بتصحى الصبح تفتح بريدك الإلكتروني وتشوف رسالة شكلها عادي، تضغط تفتحها وخلال ثواني تم تسجيل الخروج. بتحاول ترجع الحساب مقفول، الباسورد اتغير وكل معلوماتك بقت في ايد الهاكر، وكل ده من غير ما تضغط على أي رابط أو تحمل ملف، بس مجرد إنك فتحت الرسالة. الموقف اللي حكيته ده مش خيال، حصل فعلا سنة 2014 مع واحدة من أكبر الشركات وقتها، ياهو. والسبب خطأ بسيط في كود كان بيستخدم دالة اسمها inner HTML، ودي كانت غلطة أحد المطورين اللي كان مسؤول عن نظام الرسائل في ياهو. والغلطة إنه قرر يعرض الرسالة باستخدام ال inner HTML، ودي فانكشن بتخلي المتصفح يفسر النص جوه أكنه كود HTML أو جافا سكريبت فعلي. يعني مثلا لو المستخدم كتب في الرسالة الكود ده، وده عبارة عن تشغيل لفانكشن alert، براوزر أو متصفح هينفذ الكود مش هيعرضه كنص. وده بالظبط اللي بنسميه ال XSS Cross State Scripting. وهنا الهاكرز استغلوا الثغرة دي وبقى بيبعتوا رسائل فيها أكواد جافا سكريبت خبيثة. الكود ده ممكن يعمل حاجات زي يسرق الكوكيز بتاعتك، او يبعت بيانات لسيرفر خارجي، او ينفذ بعض الكومنز او الاوامر عن بعد، او ممكن يعمل اوثنتيكيت ويستخدم صلاحيات المستخدم اكنه هو انت، او يستخدم صلاحيات الادمن الموجوده في الموقع. فمجرد ما المستخدم يفتح الرساله الكود يتنفذ فورا ومن غير اي تدخل منه. الاكس اس اس مش بتسرق بيانات وبس، ده الخطر الاكبر ان الهجوم بيتم من خلال سيرفر رسمي زي ياهو، فالمتصفح بيثق فيه. طب السؤال هنا، انت كمطور ازاي ما تقعش في الغلطه دي؟ هو فعليا الثغره دي كان فيها اكتر من خطا، ولكن احنا هنركز على استخدام الانر اتش تي ام ال لان هو من اكبر الاخطاء الموجوده. لكن كان في حاجات تانية زي عدم التحقق او التعقيم، او مفيش فلاتر، او مفيش تنظيم سنتراليزيشن، ومفيش حمايه كمان. الحل بسيط، بدل ما هتستخدم الانر اتش تي ام ال في الانبوت انت هتستخدم التكست كونتنت. التكست كونتنت بيعرض النص زي ما هو من غير ما يفسره ك HTML او جافا سكريبت. علشان تفهم الموضوع بصوره افضل فخلينا اديلك مثال عملي بسيط مصغر لطرح الفكره نفسها. هنفتح الفي اس كود وهنعمل ملف HTML بالشكل ده كده، وهنحط فيه الكود البسيط اللي هوريهولك دلوقتي. انت شايف هو مجرد مكان لكتابه رساله مش اكتر من كده. الفكره بس ان انا هستخدم في الانبوت inner HTML. ركز معايا في الحته دي، خليني افتح واوريلك كده الشكل العام. هنجرب كود كل وظيفته ان هو يعرض لي نص باللون الاحمر. خليني اوريلك هيبقى بالشكل ده كده. مثلا خلينا نخلي النص ده مثلا باك تك. لما هدوس عرض على النص هيبتدي ان هو يعرضه لي هنا باللون الاحمر. طيب ده معناه ان هو نفذ لي كود ال HTML اللي انا كاتبه في الرساله. لما اروح بعد كده اغير بس الانر HTML دي في كل الكود، بس تكست كنت بالشكل ده كده، عمره ما هيقبل معايا نفس التكست نفسه اللي انا كنت كاتبه. اوريلك كده بالشكل ده كده، مجرد ما انا كتبت ظهر بصوره نص لكن ما نفذش الكود نفسه في البراوزر. دي اهم حاجه تخلي بالك منها. ده كان بس مجرد تغييري لجزء من السطر كود، وان انا حولت من انر HTML لتكست كنت بس كده. لو ضروري تعرض ال HTML من المستخدم استخدم مكتبه زي دوم بريتي في الجافا سكريبت، بتفلتر الكود الخبيث وبتخلي العرض امن تماما. اوعى تستهين بالثغره دي في الشغل بتاعك في الكود كمطور، لان حوالي 1 من كل 3 ثغرات امنيه في تطبيقات الويب سببها الاكس اس اس، وده بحسب احصائيه من الاو دبليو اي اس بي، دي اكبر منظمه بتركز على امان التطبيقات. انت كمطور لازم تكون عارف ان مجرد سطر واحد بسيط كان سبب في اختراق شركه كبيره بحجم ياهو، لذلك لازم تراجع كل سطر بتكتبه بيتعامل فيها مع مدخلات المستخدم. طيب لو انا مستخدم عادي ومش مطور، ازاي اقدر احمي نفسي من انواع دي من الهجمات؟ لان زي ما شفنا ممكن تفتح رساله عاديه وتتفاجئ ان حسابك اتسرق. خليني اقول لك شويه نصايح مهمه. اول حاجه، اتاكد انك مفعل دايما التو فيريفيكيشن اوثنتيكيشن او التحقق بخطوتين. حتى لو الباسورد اتسرق الهاكر مش هيقدر يدخل من غير رمز التحقق اللي بيجيلك على الموبايل. خليك حذر من اي رساله مشبوهه او شكلها غريب او فيها محتوى غير متوقع. اي رساله تحس فيها تصرفات غريبه تجاهلها واحذفها فورا. واهم حاجه تستخدم متصفحات حديثه ومدعومه بصوره مستمره. المتصفحات الجديده فيها طبقات حمايه ضد هجمات الاكس اس اس، فدايما حدث المتصفح بتاعك وحل المشاكل بتاعته. بالاضافه انك ممكن تستخدم اضافات حمايه في المتصفح. الاضافات دي بتمنع الاكواد الخبيثه من انها تشتغل تلقائيا. وحاول تفصل بين حساباتك، ما تستخدمش نفس الباسورد لكل الحسابات. استخدم مدير الباسوردز بتاعتك وان باسورد او بيت ووردن. واخر نصيحه اقدمها لك، اشترك في القناه وفعل الجرس عشان توصلك فيديوهاتنا عن امن الويب والبرمجه. وشاركنا في التعليقات، هل كنت تعرف خطورة ال inner HTML أو حصل معاك موقف مشابه؟ وهل عندك تجارب مع ال XSS؟ ولو عندك أي سؤال تقدر تنضم على المجتمع بالتليجرام بتاعنا مجتمع باكتك، هنرد على كل أسئلتك. ودمتم سالمين. سلام عليكم.